بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أجمعين. ازيكم حبايب قلب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهاردة هعمل معاكم فكرة جميلة جدا وبإذن الله هتعجبك لدبابيس الفراخ. ولو أول مرة تشوفيني ما تنسانيش في لايك وشير عشان يوصل لكل جديد. أول حاجة معايا حلة على النار هسلق فيها دبابيس الفراخ سلق العادي بتاعي. معايا فيها مية وكمان بصلة وطماطم ورق لورو فلفل أسمر اللي هو الفلفل الحصى والمستكة والحبان. بس كده ابدا دلوقتي بعد ما بتقلب معايا اضيف دبابيس الفراخ فيها طبعا. انا حايشه اللي ما بحبش انا، يعني ما بحبش انا كتير ان انا استعمل الفراخ اعملها بجلدها. انا بشيل الجلد بتاعها. طبعا لو انت عايز تعملها بجلدها براحتك، بس في الوصفه دي انا ما بستحب شويه يكون فيها الجلد. بعد كده بقى امسك معايا البطاطس. طبعا الفراخ اللي معايا تاخد 3/4 كيلو بطاطس. بمسكها اغسلها كويس طبعا بعد ما قشرتها واقطعها مكعبات بالشكل ده كده. وبعد ما قطعتها كويس معايا الكسرولة او الحلة اللي هحطها على النار. ابدأ اضيف كده البطاطس. هسلق البطاطس كمان معايا السلق العادي. هضيف عليها المية وكمان رشة بسيطة من الملح. ودلوقتي هرفعها على النار. طبعا السلق معايا سلق كامل. وكده بعد ما سلقتها السلق كامل ابدأ دلوقتي معايا الهراسة بتاعة البطاطس. طبعا البطاطس انا يعني سلقها سلق كامل مش هتاخد معاكي حاجة. ابدأ اللي انا هرسها خالص. وكده بعد ما هرستها كويس وبتأكد بس ان كلها مهروسة معايا اسيبها على جنب. وكمان معايا دبابيس الفراخ خلصت خلاص واستوت سوية كامل. ببدأ اللي انا اشيل الفصوص بالشكل ده كده. انا مش عارفة امسكها لانها بصراحة كانت سخنة، فبشيل الفصوص كلها معايا بالشكل ده كده. ودي كمية الفصوص اللي انا شلتها. طبعا هي العضمية بتاعت الدبوس انا مش مرمية، اللي كان هعمل فيها إيه دلوقتي. بعد كده بمسك الفصوص بحاول ان انا على قد ما اقدر ان انا يعني افصصها خالص تبقى صغيرة معايا بالشكل ده كده. هعمل كل الكمية بالشكل ده. ودلوقتي هضيف معايا البهارات: معلقة صغيرة من الفلفل الأسمر، ومعلقة صغيرة من الزعفران، وكمان معايا معلقة صغيرة من المرقة المتبلة، مش مرقة الدجاج، مرقة متبلة. ومعايا ممكن تستغنى عن الخطوة دي اللي هي رشة بسيطة من الجنزبيل ورشة بسيطة من القرفة. أنا بحب استعملها. وبعد كده بحطها كويس وأقلب كل معايا البطاطس مع البهارات مع الفراخ بالشكل ده كده.
بقت معايا بالشكل ده كده. طبعا ما ننساش انا سايبه معايا لسه العظم بتاع الفراخ بتاع الدبابيس انا مرمتوش. ودلوقتي هقول لكم نعمل التتبيله اللي هنحط فيها الفراخ. طبعا ممكن التركيبه تقولي لا ما ده طعمها مش، لا بصراحه اقسم بالله طعمها جميل جدا. ان شاء الله جربيه بالطريقه دي ويعجبك. دلوقتي معايا بيض ولبن، وكمان معايا بقسماط متبل ودقيق، طبعا على حسب الكميه اللي انت عاملاها. كمان هرش على البيض واللبن رشة بسيطة من الفلفل الأسمر ومن الملح، حاجة بسيطة خالص، وأقلبه كويس. طبعا ده اللي هنعمل بيه. طبعا ممكن تقولي ايه التركيبة دي مش هتديكي، صدقيني والله العظيم طعمها جميل جدا، ولا بتحسي لا بنكهة البيض ولا من أي حاجة، بس بتحسي بطعمها مختلف جدا. جربيها بس، حتى لو خايفة انك تجربيها في كمية كبيرة ممكن تجربها في قطعة واحدة. تتأكدي من طعمها هتحبيه بإذن الله. وبعد كده معايا طبعا معايا اللي هو العظم بتاع الدبابيس. أبدأ دلوقتي أخد على قد حتة صغيرة كده في إيدي، وأبدأ أحط في العظمية في النص وأقفل عليها، وأسيب حتة منها يعني أرجع شكل للدبوس تاني في الأول. معايا بالشكل ده كده، يعني شوفي رجعنا الدبوس الفراخ بالظبط زي ما احنا كان معانا في الأول. بعد كده اعمل نفس الطريقة في كل دبوس الفراخ اللي معايا. ممكن كمان لو انت عايزة تقللي البطاطس شوية ده برضو حاجة براحتك. فهعمل كل اللي معايا بالطريقة دي والشكل ده كده، واقول لكم بعد كده هنعمل ايه. وكده بعد ما خلصت الكمية كل اللي معايا، هبدأ دلوقتي أول ما بحطها في الدقيق واغلفها كويس. حاجة بسيطة يعني خالص، يعني مش بخليها تتملى كلها دقيق، لا انا بس حاجة بسيطة رقة صغيرة رقيقة خالص من الدقيق كده عليها. وبعد كده بحطها في البيض، وبعد كده اخر حاجة بحطها في البقسماط المتبل. طبعا البقسماط المتبل ده انا بجيبه جاهز من عند العطار، ما بحطش فيه او اي سوبر ماركت، انا ما بحطش فيه اي اضافات تانية ولا ملح. هو بيبقى متبل في ملح والبهارات بتاعته وكل حاجة بتبقى جاهزة. بعد ما بحطها في البيض بشيلها واحطها في البقسماط برضو بغلفها، يعني ما بديهاش برضو يعني كمية كتيرة من البقسماط. معايا بالشكل ده كده. اعمل معاكم واحدة تانية بعد ما بحطها في الدقيق. طبعا انا حاطة في كل طبق المعالق بتاعته، علشان طبعا ما اخدش من هنا احط هنا، اعمل الدنيا ببعضها. وبعد ما تاني يعني بعد ما بحطها في الدقيق بحطها في البيض، وبعد البيض بحطها في البقسماط. هخلص كل الكمية اللي معايا بالشكل ده كده، وان شاء الله اقول لكم نعمل ايه فيها تاني. وطبعا كده بعد ما خلصت كل الكمية اللي معايا طاسة على النار فيها زيت. طبعا يعني معايا بس إن كل اللي معايا
مستوي. انا بس عايزة اديها لون، مش اكتر من كده، اديها لون ذهبي كده حلو. وده كان كده اخدت الشكل النهائي اللي انا عايزاه. شكلها جميل وبصراحة بتقرمش. ان شاء الله تجربها هتعجبك. كده خلاص، ما عدتش عايزاها اكتر من كده. هبدأ دلوقتي ان انا اشيلها. ده كان شكلها النهائي. شكلها جميل وطعمها كمان اجمل. باذن الله تجربيها تعجبك، والله العظيم جميلة جدا جدا جدا. وده كمان كان شكلي يعني فاض مني بعد ما عملت اللي هي الدبابيس، قمت عاملاها شكلها مدور بالشكل ده كده. طعمها بإذن الله جربيه يعجبك. لو أول مرة تشوفيني ما تنسينيش في لايك وشير عشان يوصل له كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.